السلام عليكم. هنعمل الطعمية في البيت بطريقة جميلة جدا. هتطلع معانا مقرمشة ولونها فاتح، ما بتغمقش معانا في الزيت، هشة جدا وخفيفة وبكل سهولة، وهتطلع معانا احلى واطعم من بره كمان. وهنعمل منها سندوتشات جميلة قوي في العيش ده. الفيديو بتاعه على الصفحة. ادخلوا شوفوه هتلاقوه طريقته جميلة جدا. يلا نبدأ الفيديو ونشوف عملنا ايه. اول حاجة معانا نص كيلو من الفول المدشوش، هنغسله كويس جدا وننقعه في المية مش اقل من 6 ساعات ل 12 ساعة. كل ما ننقع الفول مدة اطول بيتهرس معانا ويدينا نتيجة افضل. ومعانا نص حزمة من الكزبرة الخضراء، ومعانا بصل اخضر، ومعانا شبت. يعني الكمية تبقى اقل من الكزبرة حاجة بسيطة. ومعانا الكزبرة الناشفة دي بس البهارات بتاعتنا. ومعانا الجميل قوي ده بحبه جدا جدا في الطعمية، الشمر بيدي طعم جميل قوي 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 ليها. دي كل المكونات بتاعتنا. معانا كمان 5 فصوص من الثوم ما ننساهمش. وهنقلب بقى كل المكونات مع بعض. الملح والشمر والمعلقة صغيرة جدا من الشمر ومعلقة صغيرة من الكزبرة، مش معلقة كبيرة، معلقة صغيرة. والخضرة بتاعتنا برضو ما تكونش كتير، ناخد الجزء اللي فوق من الحزمة بس، ما بناخدش العروق كمان. وبناخد نصها واقل من نصها عن نص كيلو. وهي بصلاية واحدة خضرة. وممكن لو مش متاح بنستعمل البصل العادي بتاعنا ومعاه كرات. وبرضو النسبة تبقى قليلة جدا. ليه بقى؟ لان الخضرة لما بتبقى كتير بتغمق معانا الطعمية وبتخليها تشرب زيت كتير. يعني كل ما نقلل الخضرة بيكون افضل لينا، عشان خاطر الطعمية تبقى خفيفة وهشة معانا وكمان لونها يبقى فاتح. هنضيف بقى كده شوية مية، يعني حوالي ربع كوباية من المية على النص كيلو فول كله، عشان خاطر ينضرب معانا كويس وينعم. في ناس وفي مطاعم بيحبوا يحطوا عيش بيبلوه ويضربوه مع الفول، بس انا ما بفضلش قوي الطريقه دي. بس لو حابين تجربوها ممكن تجربوها. هي بالميه كده بتطلع جميله جدا وهشه. بصوا جميله فعلا، مش محتاجه حتى ان احنا نضربها بالمضرب الكهربائي. بس ما فيش مشكله لو هو متاح عندنا وعايزين تدوها ضربه بيه قبل ما تقلوها، اضربوها بيه بيبقى برضو جميل جدا. الجزء بقى اللي هنعينه في الفريزر هنحطه في كيس بلاستيك، ونفرد الكمية بتاعتنا كده في الكيس، هو عشان ما ياخدش مكان وعشان خاطر يفك معانا بسرعة. وبمجرد ما بيفك بنحط عليه رشة من البيكنج باودر عشان يبقى هش وخفيف معانا كده وهو بيتقلي، لان اللي بيبقى في الفريزر مش زي الفريش. خلاص بقى الكمية بتاعتنا اللي هنقليها هعمل لها حشوة خطيرة بتدي طعم رهيب للطعمية. طماطمايه مبشورة وبصلة مبشورة وكزبرة وسمسم والشمر. هناخد بقى معلقة صغيرة من كل حاجة كده. هحط رشة فلفل على البصل والطماطم وادعكهم حلو كده، بتدي اكنها متبلة. ورشة من الكزبرة الخضراء متقطع، كل حاجة متقطعة صغير جدا جدا جدا. ورشة من الشمر والسمسم. ومعانا بقى ملح، مننساش الملح بتاعنا زي ما انا ما بنسى كده. خلاص الطعمية بتاعتي بقى جاهزة، وباخد الحشوة دي بحطها في قلب الطعمية كده من جوه، وعليها جزء كمان من بره، واساوي الشكل. وبكون بلة ايدي مية عشان خاطر الطعمية ما تلزقش في ايدي وانا بقلبها في الطاسة، عشان خاطر تنزل بسهولة. والزيت بتاعي ما يبقاش سخن قوي عشان ما تتحرقش مننا وتاخد لون من بره وتبقى نية لسه زي ما هي من جوه. تكون الحرارة وسط كده عشان تستوي براحتها وكمان تبقى مقرمشة وهشة وجميلة. والزيت يكون غزير عشان برضو تدينا نتيجة افضل للطعمية. طلع بقى ريحتها تجنن. شوية سمسم على الوش كده مع شوية الشمر بيودوها في حتة تانية. طلع بقى مقرمشة من بره وخفيفة وهشة من جوه. يعني بصوا جميلة جدا، وانتوا اللي عاملينها في ايديكم وضامنينها. جربوها هتعجبكم قوي قوي قوي. بصوا وكمان لونها فاتح وما يشرب زيت خالص. هنعملها بقى سندوتشات. العيش الجميل ده انا عاملاه برضو على الصفحة. هتلاقوه عندكم. هنحط بقى في الساندوتش خس مع طماطم مع بصل مع خضرة مع سلطة الطحينة. بصوا يعني ظبطوا نفسكم كده، هيطلع معاكم احلى ساندوتش طعمية كلتوه. وانتوا اللي عاملين بقى كل حاجة بايديكم، العيش والطعمية وكل حاجة. لو لسه بتتفرجوا على الفيديو ما تنسوش بقى تعملوا لايك وتعملوا شير وتكتبوا لي كومنت برأيكم، واشوفكم على خير يا رب، والسلام عليكم ورحمة الله.